شكرا الطاهري يا اختي، شكرا. ما جلستي ما كليتي ما والو، غير عند الباب. عمرو ما نسالكم هاد الوقفة اللي وقفتوها معايا، وكثر انت الطاهري يا اختي، عمرو ما نسى الخير ديالك. يا جوهرة واش راكي تقولي؟ كيفاش هادي شكرا؟ واش بيناتنا شي حاجة ولا؟ زعما رحنا جيران والباب عند الباب، وعمي محي الدين مسكين راه بحال با، عمرو تا هو ما نقرنا، محترمنا وحاسبنا كي بناتو. والله العظيم جوهرة اختي لا مين شتو نزل باللوطو فرحت واحد الفرحة، واش نقول لك، ربي اللي عالم بيا. والحمد لله على سلامته اختي، الحمد لله من جا لدارو. هذاك السبيطار بنادم الله الا يزيد في يكون مريض ويزيد يمرض، بنادم بعدا هكا في دارو يشوف العائلة ديالو دايرة عليه وتا النفسية ديالو ترتاح، وان شاء الله دور كيبرا ما عليه حتى شي حاجة، يعطيوه بحال داكشي تاع اللوز والكركاع وديك القليه باش في الساعة يتجبر له داك الهرس ديالو. واه الطاهر يا اختي، وراها قالتها لي عمتي الخامسة، غادي نهود للمدينة ونجيب له كاع دوك الحوايج. شكرا الطاهر يا اختي، شكرا بزاف، والله ما كان سخا بك زعما الصراحة، كنصيبك ديما تبقاي معانا، الجلسة ديالك بنادم يرتاح فيها والله العظيم. واش بصحة جوهرة؟ ايوا قولي لي نهز كسوتي ونجي نسكن معاكم. نجوق معاك وصافا اختي، ما تخميش جوهرة اختي، واللي تقالت عليك خفافت عليا، ولا كثروا عليكم الضياف ولا حصلتوا اختي عيطي لي فيك ربي، راكي تبقاي تحشمي ولا راكي عارفه انا كي دايرة، نجي نعاون اختي ما فيها حتى مشكل. راني عارفه الطهريه اختي، راني عارفك مولات القلب الحنين وقلب الزين. لا لا كونك هانيه اختي، الا حصلت والله تنعيط لك، راني عارفه وشنو فيك. ايوا يلا ها جوهرة اختي، نخليك في هاد الساعة، ينطلب ربي هاد الدخلة اللي دخلتها على عمي محي الدين تكون ان شاء الله بالرحمة وبالشفاء العاجل. يلا خليتك بسلامه اختي. امين امين الطهريه اختي، من فمك ربي امين. طلبي معايا غير ربي يتشافى لي با ويتشافى لي تا عمي مسكين، عمي راه ما عرفت الطهريه اختي، ما عرف واش يسلك بيها ولا ما يسلكش. كيفاش جوهرة اختي عمك مسكين واش راه في الخطر ولا واش صافي الطبا قطعوا لكم لياس؟ انا ما عندي بو الخبر كاع ما قلتي ليش. ايوا جوهرة اختي راه غير ما جلسناش وصافي باش نعاود لك، والله العظيم الا راه باقي فيا محسن بزاف، كيخمم لباه بزاف، والطبيب صافي قطع له لياس، قال له الا كانت شي معجزه والله من عند الله تعالى، وما هو صافي قاطعين به لياس. اشوف جوهرة نقول لك اختي واحد الهضرة، ربي هو اللي راه عالم، وشوفي الا راه باقي العمر طويلة باقي له باقي يعيش في هاد الدنيا هادي، درك ربي يقعدو بديك البلاصة، وإلا كانت العمر ديالو قصيرة الانسان ما عنده ما يدير، يحمد الله ويشكره. وزايدون الطبا قالوا لك قطعوا الكلياس مالهم، هما راهم شادين العمر بيديهم ولا؟ انا بعدا من نسمع هاد الهضرة هادي نبغي نعواش، هذا راه كيقولوا له الشرك بالله، العمر في يد الله سبحانه وتعالى، راه كاين بنادم اللي تا مشى ولا. واش هاد الهضرة هادي؟ اما تعمروش كاع راسكم بالهضره تاع الطبا، نقولها لك نيش انا جوهره اختي، لا بنادم يصلي ويدعي ربي يقعد وسادو لوليداتو والبنيات ان شاء الله يا ربي. وتاليكم نتوما راه واش بعيد عليكم ولا؟ راه دمكم زعما ما عليه والو ان شاء الله باذن الله، ما عليه حتى شي حاجة جوهره اختي. امين الطاهر يا اختي، امين فمك ربي. والله العظيم الا ملي كتكوني تهضري معايا القلب ديالي كيرتاح، كون جاو كاع الناس بحالك الطاهر يا اختي بعدا كتفاجئ على الواحد. ايوا راه في يد الله كي قلتي انتي، ربي اللي راه عالم، حنا نطلبوا له ان شاء الله الشفاء العاجل وصافي، هذا الشيء ما نطلبوا له. يتشافى ان شاء الله جوهره اختي باذن الله، بنادم غير يدعي معاه وصافي. ايوا نخليك اختي، يلا بالسلامة. زيدي خالتي زيدي، مرحبا بكم، الدار داركم. ترحب بيك الجنة ونعايمها بنتي، ترحب بيك الجنة ونعايمها. تبارك الله تبارك الله، والصلاة على النبي. غزانه واش من غزانه. ربي يخليك يا خالتي، زيدوا زيدوا، أما راها لداخل تستنياكم. اما نضرا دكتور، الوالد كيبقى الحالة ديالو واش باقية مستقره ولا؟ شوف انا ما غاديش نكذب عليك، الوالد راه ما كيستجبناش مع الدواء نهائيا، نطلب الله يشوف من الحالة ديالو صافي، هادشي اللي عندي نقولو لك. وشنو زعما دكتور، صافي الحالة ديالو ميؤوس بها ولا؟ راني قلت لك مادام راه ما كيستجبناش مع الدواء يعني راه ما كاين شي تحسن. المهم نطلبوا من الله سبحانه وتعالى ويكون الخير ان شاء الله. داك الشيء ما كان دكتور، نطلب الله سبحانه وتعالى يشوف من الحالة ديالو صافي. مالك هادي؟ واش حشمت تدخل ولا؟ زعما راه الدار دارك، واش نديرو لك العا ولا؟ زيد دخل زيد. لا لا وردية، الا ما كانش الرجال ما ندخلش، نبقى غير هنا في اللوطو على برا. واه المهم غير ما راها معاكم، حشومه ندخلوا الرجال ما كاينينش. الله يهديك الهادي، زعما ما راها هنايا خواتاتي، واش غير انا وياك اللي راه حنا هنا ولا؟ الله ينعل الشيطان، زيد زيد دخل، واش تبقى واقف هنا عند الباب؟ ودا وردية راني خايف الا ندير لك المشاكل، ماشي عليا انا عليا هانيه، ولكن انت راني خايف عليك يصرى لك شي مشكل ولا مع خوك ولا. تا من هذا المشكل الذي صرالي مع خويا، واش راني ندير شي حاجة نتاع العيب ولا؟ زيد زيد دخل بركاك بالفهامه تاع الهادي. ايوا واخا واخا وردية واخا، المهم انت تحملي المسؤولية الا كان شي مشكل ولا، انا راني نبغيك غير تكوني هانيه وما نبغيكش المشاكل ولا. ما كاين بو مشكل ان شاء الله، غير زيد الهادي. ايوا زيد، واش نبقى نحشم فيك ولا؟ والله الا عيقت. ايوا مالكي راني تخنت عليك، ايوا نديرو شوية العز على راسنا. غير تخنت وزيد تخنت، معليش تا انا تيجي واحد الوقت اللي تخنت عليك فيه. يلا يلا زيد دخل. شتي حسين يا اختي، شتي اللي شفتو يا انا؟ مالها هادي ما ولات تحترم تي واحد. تخيل يجي محسن خويا داخل ويتلاقى مع هاد الفلاش هذا، واش غادي يصرى؟ حق سيدي ربي اختي غير حرقنا بالدار اللي فيها. وعقلي عقلي يا ربي دير شي تاويل تاع الخير وصافي. رابحه اختي علاش راكي معصبة راسك؟ براسها الا جاو تلاقاها هي الذي تاكل الغرده دي تاكليه انت، راه العظام ديالها راهم ينغزوها، غير خليها. لا لا حسنه اختي سمحيلي، انا غاضني حالي. واش هاد الخدمة اللي راها ديرها هنا؟ واش هاد الخدمة غير صارت الرجال ما كاينينش قالت ندير ما عليا ولا؟ لا اختي انا ما عجبنيش الحال، خليهم يمشيو وتشوفي واش غادي نقول لها. والله غير نقيت لها ودنيها. لا لا لا، واش راها السيبه في هاد الدار هادي ولا؟ سمعي لا رابحه اختي، انا اختك كبيرة عليك، سمعي لي الهضرة. شتي وردية راه ما تديها لا فيك ولا فيا، دير غير داكشي اللي يقولها راسها، خليها براسها. طلبي ربي يجي داخل محسن ايوا تفرجي. سمحي نقول لك حسنه يا اختي، وحق سيدي ربي وحق سيدي ربي وخا ما يجيش محسن والله غير وصلتها له باش يجمعها شوية. لا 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 ترخفت بزاف، ما لقاتش ليها رزق لها قوايمها، صابت با مسكين ما كاينش ودارت غراضها. سمعي رابحه اختي، لا ما تقولي لمحسن والو. واش بغيتي عاوتاني؟ راه كاع غادي تفتح لينا المرار الا قلتيها له وتسمعي، والله الا خلطنا حتى حنا معاها. خلي عليا الهم، هذيك راه ما كتحشمش. سمعي حسنه يا اختي، راني حلفت حلفه والله لا وليت فيها، والله غير لا وصلت هادشي كامل لمحسن خويا. انت رابحه اختي شحال فيك غنان، هضرنا معاك قلت لك ما تقوليلوش، عبر راسكم عمو بحقكم، انت وياها راسكم قاصح ما كتسمعوش كاع الهضرة. سمحي لي حسنه يا اختي، انا ماشي راسي قاصح، انا نبغي نيشان نيشان. هاد الخدمة هادي واش انت عجباتك اللي راها دايراها؟ دير لي الرومانسية، ماشي حشومه عليها وعيب عليها، وداك الوجه كرداتو كي المونيكا، ما حشمت ما استحيات. بردي بردي جنوني راهم يديروا عليها. يا براسها براسها رابحه اختي براسها، الله يرحم الوالدين الا ما تخلينا بالمشاكل. يلا يلا نوجدوا الصينية ونديروا المخلوقه واحد الكاس تاع لاتاي. الله يلا عليا ها الطهريه ملي خرجتي جوج سوايع مالكي ويا كي مشيتي تشوفي غير مريض. يا مو شحال تزيدي فيه، قالتك جوج سوايع ويا ما واصلاش حتى نص ساعة والو. مسكين والله الا غير دخلت عنده قلت له الحمد لله على سلامتك عمي محي الدين، ما جلست ما والو، خرجت بقيت واقفة انا وجوهره نحدتو مع بعضياتنا، وها راني جيت وزايدون واخا كاع بطيت مالي ديت الدار حزمتها على ظهري ولا. يا ودي الفهامات ما كاش اللي يقدر لك عليهم، شكون يقدر عليك؟ زيدي دخلي راهم جايين في الخطاب ديالك، راه مور العصر قالوا الباك غادي نجيو. ايوا فوتي فوتي وجدي الطابله وفوتي وجدي الصينية ووجدي، راه بحرا. واش راكي تقولي يا اما؟ كمال ومو راهم جايين. لا لا ما تقوليهاش يا اما، ومالو هذا ما يعلمنيش، مالو حتى لاخر لحظة ويصوني ويقول لك راني جاي. واش هاد الخدمة هادي؟ راني ما بغيتهاش المرة اللي فاتت وعاودها لي هاد المرة هادي. قلت له ديك النهار علمني بنهار ولا يومين قبل، مالو داير لي هكا؟ ايوا الحمد لله اللي ما جاكش على غفلة ولقاك في الخيام. ايوا غير زيدي زيدي وكان زيدي، يلا وجدي صينيتك وجدي واش غادي تحطي لهم معايا تاي. يلا. عاودي عاودي، نمشي نوجد الصينية واش نحط لهم معايا تاي. قولي لي روحي وجدي كمارتك الاول، انا نمشي نوجد راسها اما الاول بعدا تاي لا جاو يلقاوني واجدة ومعدله ومزوقه، ويلي ندخل عليهم هكا ولا واش هاد الفضيحة هادي؟ والعتروسات الاخرين واش يديروا؟ زعما راهم جاييني انا الخطاب بحرا نتلاها مع راسي. قولي لا الطاهريه، واش انت اللي بدات تبقاي تزوقي في داك الوجه ولا؟ ايوا صافي، نهار الاول مين جا واخا قلنا معليش، ودركي صافي خليهم يشوفوك على طبيعتك ولا لا؟ لا لا، ما شكون قالها لك ما يشوفنيش على طبيعتي حتى يديني لدارو؟ والله الا بغيتي تضحكي عليا وصافي، روحي روحي، والله تمشي نزوق راسي كما المرة اللي فاتت. غادي نعيط لاختي سامية هي تعدل لي الوجه. والله الا قالت لك وجدي الصينية، مالي انا لو وقفت عليكم مرة ما توقفوش معايا ولا؟ واش هاد الغريبة هادي؟ ايوا غير روحي روحي وكان روحي، وما تكثرش بزاف الماكياج، ديري غير شوية، راكي تجي تما دايرة كي الطعريجه نتاع عاشوره. والله الا ضحكتيني اما قلتي دير تجي كي الطعريجه. يا حا يا حا على اما، شتيني المرة اللي فاتت كي جيت ولا؟ حق سيدي ربي انا ونخلعت في راسي، وما شتيش كامل يدير غير هكا حشم، يشوف غير من تحت لتحت باش ما نشوفوش بيه باللي راه يشوف فينا. والله الا ايوا صافي اما صافي، قولي لي بعدا واش نلبس، غير قولي لي واش غتلبسي. روحي لبسي البلوزة ديالي، يا لبسي الشراويطك اللي عندك لبسيهم، مالك راهم عندك منهم وعليهم. والله الا ضحكتينا اما بين قلتي لبسي قشابتي. لا لا جوهرة، ما كاين لا تحسن لا والو، با راه غير هو هو، والطبيب قال لي راه ما كيتجاوبش مع الدواء اللي كنديروه له. اي والله يسمعنا شي سمع نتاع الخير وصافي. والله العظيم جوهرة الا مرضت وتلفت دركي تا الدار ما عرفتش من غادي نبديلهم باش نقول لهم على الحقيقة كاملة، ما غاديش نقدر نستنيهم جوهرة. لا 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 جوهرة، ضروري خصني نقول لهم ما ندس عليهم حتى شي حاجة، من حيت هادشي راه ماشي نتاع الدسان، سمعتي؟ المهم جوهرة راني نسوق نوصل للدار ان شاء الله ونكملوا الهضرة. يلا خليتك في هاد الساعة. خوتي خواتاتي العزاز، هنا سالت الحلقة نتاع اليوم سلسلة بنات العم. نتمنى الحلقة نتاع اليوم تكون عجبتكم ونالت الارضاء ديالكم. موعدنا غدا ان شاء الله مع حلقة جديدة واحداث جديدة، وكما العادة خوتي خواتاتي العزاز ما تنساوناش بواحد ال j'aime وبواحد ال commentaire، وكنشكركم بزاف بزاف للدعم ديالكم ولتشجيعاتكم والكومونتيرات الزوينين ديالكم اللي كيحفزونا وكيشجعونا باش اننا نزيدو نواصلوا في السلسلة الستوريه والسلسله تاع بنات العم. وبلا بكم رحنا والو، وكنشكركم تاني مرة بزاف بزاف وعلى المتابعات ديالكم.